السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul، ان شاء الله راكم لاباس. هذه فيديو دايرنا خونا، دايرها لخونا محمود Algérie. C'est un conseil de frère. وشي خاوتي، la vidéo هذه ما تشوفوهاش مع دراري صغار ولا مع la famille، il faut éviter. C'est un peu grave la vidéo هذه، يعني il faut éviter، parce que تا la dernière fois هدرت هدرت خاطين طريق وجا لونيس دارلك une vidéo، il t'a prouvé بلي راك غلط، mais t'as pas voulu يعني demander des excuses وكلشي. دركا ما نقولكش بلي انسان كي تسمع la vidéo هذه نقولك بلي فيك وفيك ولا العائلة ولا الفاميلا ولا non، il faut pas prendre، parce que كان des fois كان des maladies يقولها la coprolalie ولا ما يقولها، هذه c'est une maladie تاع la vulgarité. Il faut يعني سي يشوف مع روحو شي، il faut éviter. C'est حنا نتعلمو الكل. وشي خاوتي، سمحولي، les vidéos مش ما نحطهم، وسمحولي لا تقولي نحيها نحيها، ولا تزلنا محمود يقول لي نحيها نحيها. ما كان لا تقلق روحك في الحاجه، بعث لي برك un signe نحيها، ما تكسر راسك لا والو، ما دير problème لا والو. يعني بيك انت باش الناس تعلم كيف تهضر ودير كل شيء بلا ما ندخلو فيها يعني l'insulte ولا حاجه. هيا نخليكم تسمعوا خاوتي la vidéo ومن بعد نشوفوا. وسمحونا une autre fois يا جماعه، سمحوا لي، ما لا غالب لازم. التربية هي الاساس. انا ما قلتلكش انت ماشي مليح ولا علاش هذا الكلام الطايح هذا. هاو اليوم الطحان تاع علاش هذا الكلام الطايح هذا. ولا لا لا، راح لبس ال costume وشبه الرجل الغربي وراهو دركا ينكح الغرب في عقر داره. علاش هذا الكلام الطايح هذا الرخيص، mais un vrai رخيص، ارخص منه ما كاش. علاش هذا الكلام الطايح هذا. اما ان يجي كبون، علاش هذا الكلام الطايح هذا. كان جاي شايف انا بلي في الجزائر الحالة راهي ça vaut la peine نكمل ندير les vidéos. Les islamistes نعريهم الكيلوطه نحاها لهم. علاش هذا الكلام الطايح هذا. يولي يقول لك انا مع الجيش، تتقعد بينا، تتمنيك بينا، واش ناكلوا من ودنينا. علاش هذا الكلام الطايح هذا. كيل la puttana. علاش هذا الكلام البذيء هذايا مدلس، فهمت؟ انت ماشي مربي، نقولها لك يعني ماشي مربي. انا ما نقولش يعني الانسان كيما كان مش متربي ولا حاجة، هذه question. قادر الانسان يكون مريض، قادر يكون l'entourage ولا حاجة، الانسان يسي يبدل روحو شوية. La vulgarité هذه مش مليحة بزاف. Mais حنا كأكثر ما عندي ما نحكي هنا، l'essentiel باش تعرف الانسان c'est une preuve. يعني مش طبيعتي باش نحط فيديو كيما هكذا تاع vulgarité ولا حاجة، moins 18 ولا 16، juste pour يعني donner une preuve. Parce que علاه كيما خطر فات لونيس من وراه بعد ما طيحت له وجاب لك la preuve ما رجعتش خلاص، تحسب الانسان راهو مشتاق لل live تاعك. سيد مش محتاج ال live تاعك خلاص، راهو قانع كيما راني قانع انا. شبيك انت؟ صح روحك والله يسهل. دزني un signe، ما دير ما تطلع لا polémique لا مشاكل لا والو، حنا رانا كي بكري رانا خاوه. دز لي برك قول لي يا ولدي نحي la vidéo نحيها، هذا ما كاين. يعني قلت خليها نصيحة حتى نهار تشوفها، كي تشوفها دزني un signe وقول لا راني غلط، قول لي راك غلط. انا pour te conseiller باش تحترم الناس اللي يتفرجوك، تحترم الناس اللي يتفرجوك، هذا ما كاين. هيا خاوتي la prochaine، سمحونا une autre fois. C'est pas de mon habitude ندير حوايج vulgaires كيما هكذا، mais c'est plus fort que moi. يعني كإنسان لازم ننصحوك، هذه في سبيل الله، الله يجعلنا حسنة إن شاء الله. هيا ميرسي عليكم إن شاء الله، و la prochaine إن شاء الله.